السلام عليكم. قبل أن نبدأ في هذه الحلقة، وهي حلقة هامة في بيان هل للجن تأثير مادي، وهل يمكن إثبات السحر على الملأ، وهل بالفعل استعانت المخابرات الأمريكية بالعرافين والدجالين، وكيف نرد على الشبهة الإلحادية السخيفة شبهة الصرع، وهل له علاقة بزيادة الإيمان أو بالنبوة؟ قبل أن نبدأ في مناقشة هذه النقاط، أود أن أوصي إخواني وأخواتي أن نكون عمليين على مواقع التواصل. لو وجدت فيديو في معصية أو فاحشة أو طرح إلحادي، أقوم بالتبليغ عنه، أقوم بالتواصل مع القائمين على القناة إذا كان يرجى فيهم الخير، أو غافلين عن طبيعة المحتوى الذي يقدم، وهذا واجب كل مسلم ومسلمة. نكون إيجابيين، نكون عمليين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره. وقال صلى الله عليه وسلم: إماطة الأذى عن الطريق صدقة. وليس أذى أعظم من إضلال الناس بالشهوات أو بالشبهات. أنكروا المنكر ولا تستحوا. الملاحدة الآن لا يستحون من ترجي متابعيهم أن يقوموا بالتبليغ عن فيديوهاتنا. رجاء يا إخوان، إنكم تعملوا تبليغ على فيديو هيثم طلعت. رح أترك رابط في صندوق الوصف. ادخلوا على الفيديو وبلغوا عنه. رجاء يا إخوان، أنا بلغت. رجاء يا إخوان، أنا بلغت. رجاء يا إخوة، بلغوا عن هيثم طلعت، الله يهديهم. لنبدأ في الحلقة على بركة الله. إلهي واسع الكرم ورب البيت. هناك تحديات كثيرة تعرضها بعض المؤسسات العلمية لمن يستطيع أن يثبت السحر على الملأ، لمن يستطيع أن يقوم بعمل سحر حقيقي أو يثبت تأثير الجن. وهذه جائزة على غرار مؤسسة جيمس راندي التعليمية. ونحن أيضا كهذه المؤسسة الأمريكية نقدم مكافأة مالية لمن يثبت قدراته فوق الحسية الخارقة في إطار تجربة علمية معدة بدقة وإتقان. هذا النوع من التحديات أنا تحدثت عنه في حلقة سابقة، الحلقة بعنوان: لماذا لا يستطيع ساحر واحد أن يثبت سحره على الملأ؟ رابط هذه الحلقة في أول رابط في وصف الفيديو. أي شخص يزعم أنه يمتلك قدرات خاصة فهو أحد أمرين: إما أنه شخص يمتلك مهارات وخفة يد، وهذا هو الوحيد الذي يتقدم لمثل هذه التحديات، وفي الأخير يتبين أن ما يقوم به هو مجرد خفة يد، وإما أنه بالفعل ساحر حقيقي، ومثل هذا لن يأتي أبدا لتحد كهذا. لماذا من المستحيل أن يأتي ساحر لتحد كهذا؟ نستمع للجواب من حلقات السابقة ثم نعود إليكم. للأسف هذه النوعية من الأسئلة تعني أن من يطرحها لا يعرف شيئا عن السحر. السحر هو أشبه بنوع من العقد بين الساحر وبين الشيطان، يكون فيه الساحر خادما للشيطان وليس العكس. ليس الشيطان هو من يخدم الساحر، بل الساحر هو من يخدم الشيطان. الشيطان هو الذي يستخدم الساحر حتى يصبح الساحر عبدا للشيطان. يستخدمه الشيطان حرفيا في إضلال الناس وفي إفساد حياتهم وأرزاقهم. هذه أولى أبجديات السحر. إذا عرفت هذه النقطة عرفت جواب سؤال: لماذا لا يستطيع ساحر أن يثبت سحره أمام الناس؟ لأنه بمنتهى البساطة لا يقبل الشيطان أن يثبت ويؤكد على ما يؤمن به المؤمنون. لا يقبل الشيطان أن يثبت وجود أشياء يؤمن بها المؤمنون، لأن هذا فيه هداية للناس. إذا أثبت الشيطان وجود السحر فإن هذا فيه زيادة إيمان الناس بالله وبالغيب، وبالتالي سيهتم الناس بالأذكار وبالقرآن، وهذا عكس مشروع الشيطان تماما، عكس مشروع الضلال الذي يريده الشياطين. إن حصول مثل هذا الأمر، إثبات السحر أمام أعين الناس، هذا يعني انتهاء الفلسفة المادية للأبد. ولو فعلها الشيطان وأعان الساحر على إثبات سحره أمام الناس فهذا يعني أن الشيطان عيل أهبل.
إذا من يوافق على تحدي لإثبات سحره هذا ليس بساحر حقيقي، وبالتالي فمثل هذه النوعية من التحديات بلا جدوى، لأنك لا تمتلك المقدمات التي تنتقد بها النتيجة. لكن هل معنى ذلك أنه ليس هناك أي دليل واقعي على حصول السحر الحقيقي أو تأثير الجن؟ بالعكس، الأدلة كثيرة وقد ذكرت بعضها في الحلقة السابقة، بل وخالد الرشد مقدم هذا البرنامج يعترف بنفسه، يعترف أن بعض كبار العلماء وبعض كبار السياسيين في الاتحاد السوفيتي السابق، مع أن أغلبهم ملاحدة، هؤلاء العلماء والسياسيين اعترفوا أنهم مروا بتجارب سحر حقيقية، شاهدوا تأثيرا فعليا للجن. نستمع لكلام خالد الرشد ثم نعود إليكم. على فكرة، سبق أن استضفنا في برنامجنا نائب رئيس الوزراء الروسي الأسبق فلاديمير بوليفانوف الذي بدأ مسيرته المهنية كجيولوجي. حدثنا عما جرى له عندما تاه مع زملائه في الغابات ووجدوا أنفسهم في مكان نائٍ يعد أرضا للشمانات، وقال لهم كبير الشمانات أنهم انتهكوا الحرمات بدخولهم هذه الأراضي، ولكنه لا يأخذ أرواحهم بل سيأخذ أرواح كلابهم. وعندما عادت هذه البعثة الجيولوجية إلى موطنها نفقت 5 من كلابهم فعلا في غضون الشهر، وظن الجميع أن لعنة الشمانات قد حلت عليهم بالفعل. طيب، لننتقل إلى موضوع آخر. سبق أن استضفنا نائب رئيس لجنة أمن الدولة KGB هنا، وروى لنا أنه شارك في تأليف كتاب الحروب النفسية في الغرب والشرق، والذي وضع استنادا إلى شهادات رجال من الاستخبارات الأمريكية والسوفيتية. يدور الحديث في الكتاب عن مشروع الأجهزة السرية في الولايات المتحدة ستار جيت، وكان لدى لجنة أمن الدولة السوفيتية KGB مشروع مماثل باسم فينيكس. المشروعان كلاهما درسا الظواهر الخارقة، وعلى ذلك أنفقت الأموال وافتتحت المختبرات التي لا يزال بعض منها قائما حتى الآن. وقد زرت هذه المختبرات وتواصلت مع من يعمل فيها حتى الآن ويشتغل على بعض الدراسات، حيث حدثوني عن عدد كبير من التجارب التي أجروها. أود أن أطرح عليك سؤالا من وجهة نظر المنطق السليم، وهو: لو أن جميع هذه الظواهر الخارقة كانت مجرد كلام فارغ، أيعقل أنها كانت ستحظى باهتمام مؤسسات عريقة كالCIA والKGB والأركان العامة وجامعة موسكو؟ يعني لماذا إنفاق الوقت والمال والجهد على كل ذلك إذا لم يكن فاعلا في الواقع؟ إذا هناك مؤسسات أكاديمية عملاقة تعترف بوجود السحر وتأثير الجن، لكن هنا حاول الضيف التسخيف من هذه التجارب. قال لك الكلاب ربما كانت مريضة وفجأة كلها ماتت، وقال لك مشروع ستارجيت لا قيمة له لأن من قام به عسكريون وليس علماء. وأنا صراحة أرى أن نقد هذا الضيف هو الذي بلا قيمة. لماذا بلا قيمة؟ لأن هذه المؤسسات التي أجرت هذه المشاريع كمشروع ستارجيت في أمريكا ومشروع مماثل في الاتحاد السوفيتي السابق الملحد، هذه المؤسسات التي أجرت هذه المشاريع بها لجان من علماء مختصين، بل والأعجب أن الذين أقنعوا الحكومة الأمريكية بهذا المشروع ليسوا عسكريين وإنما علماء نفس. مشروع ستارجيت أنفقت عليه المخابرات الأمريكية ملايين الدولارات. هذا المشروع كان يهدف لدراسة قدرة العرافين، نعم العرافين، على الحصول على معلومات مفيدة عسكريا أثناء الحرب الباردة. كان يقوم ممثل الحكومة بإمداد العرافين بإحداثيات الطول والعرض للمنطقة المطلوب فحصها في الاتحاد السوفيتي مثلا، ويبدأ العراف في الإدلاء بمعلوماته. ظل هذا البرنامج يعمل طوال فترة السبعينيات والثمانينيات والتسعينيات إلى أن انتهت الحرب الباردة، وبعدها توقف العمل بهذا المشروع. توقف العمل تقريبا في العام 1995. طبعا هذا لا يعني موافقتنا على هذا المشروع، بل نحن نقطع أنه دجل وهراء. مشروع ستارجيت دجل، ليس مشروعا علميا، نقولها بلا تردد. لماذا دجل؟ لأن هؤلاء العرافين ولو افترضنا أن فيهم سحرة حقيقيين، فمنتهى ما يقوم به الساحر عمل بعض التأثيرات اللامادية باستخدام السحر الكفري. هذا منتهى ما يملكه العراف أو الساحر. يقوم مثلا بعمل أذى لشخص
ولا يكون هذا إلا بقضاء الله وقدره، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. أما أن تحصل من عراف أو ساحر على معلومات كما في مشروع ستارجيت فهذا صراحة قمة الدجل. لا يمكن الثقة بمعلومة من عراف أو ساحر، لا يمكن. ولذلك ورد النهي الشديد عن إتيان السحرة والعرافين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أتى كاهنا أو عرافا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد. وبالفعل اعترفت المخابرات الأمريكية، اعترفت بنفسها، اعترفت أن عرافي مشروع ستارجيت لم يقدموا أي معلومات يمكن الثقة بها. لكن الشاهد الذي نريد أن نقوله أو أن نصل إليه بإيراد هذا الأمر أن أعلى المؤسسات مهنية وخطورة في العالم حين تعتمد مشروعا كهذا وتنفق عليه الملايين لسنوات طويلة، فهذا يعني أنها تعلم بالفعل أن هناك تأثيرات لا مادية، عندها معلومات موثقة عن السحر الحقيقي وأنه ليس وهما. لذلك حاولت هذه المؤسسات أن تستغل هذه التأثيرات، لكن طبعا عبر آلية سخيفة، وهي آلية الحصول على معلومات من عرافين وسحرة. طيب، ماذا بخصوص ظاهرة النبوة؟ في كل الأزمان والعهود كانت تنسب إلى الأنبياء صفات وإمكانات وقدرات خارقة، وفضلا عن ذلك كان بعض الناس يصدقون بلا تحفظ ما كان يدعيه شخص معين من قدرات خارقة بما فيه الاتصال المباشر بالإله. وحظيت ظاهرة النبوءة بوصف جيد ما فيه الكفاية ودونت على لسان الشهود. فهل ثمة أساس أو تفسير ما من جانب علم الأعصاب البيولوجي لمثل هذا السلوك عند الإنسان؟ ثمة كثير من تفسيرات البيولوجيا العصبية لتوصيفات ما يجري مع البشر في لحظات تلك الرؤى. مثلا عند نوبات الصرع قد يعتقد البعض أنهم أدركوا مغزى الكون أو بلغوا الحقيقة في حبة رمل، كما يقول ويليام بليك. قد تكون لدى هؤلاء الناس رؤى وصور مشرقة يؤولونها لاحقا على أنها تجربة ميتافيزيقية غيبية مروا بها. وبالمناسبة هناك عدد من الأمثلة عن أناس صاروا مؤمنين أو ازدادوا إيمانا بعد تجربة من هذا القبيل. هذا الموضوع خطير جدا ويستخدمه كهنة الإلحاد كثيرا. يبدأ أولا الملحد كهذا الضيف، يبدأ في تقرير أن النشاط العصبي الزائد كما يحصل في مرضى الصرع، هذا النشاط العصبي يجعل لدى المريض حالة إيمانية مرتفعة، وهذا الربط بين الصرع والإيمان الزائد هذا الربط لم يثبت طبيا حتى الساعة. ليس هناك أي أدلة أو براهين على هذا الربط بين النشاط العصبي المرتفع والإيمان الزائد. وهذا كلام موقع إبليبسي، موقع الصرع الطبي الرسمي. هذا الكلام منتشر فقط في الثقافة الشعبية، ولا أدري كيف تحضر قناة RT، كيف تحضر ملحدا يروج لمثل هذا الهراء. في دراسة متخصصة نشرتها البريتش سايكولوجيكال سوسايتي، الجمعية النفسية البريطانية، تقول هذه الدراسة تقول أن فكرة ارتباط النشاط العصبي الزائد كما يحصل في مرضى الصرع، ارتباط هذا النشاط بحالات تدين زائدة، هذا الارتباط ثبت أنه خطأ علميا. ومن ينشر هذا الخطأ يقع في مغالطة تسمى مغالطة انتقاء الكرز. فما يحصل في الثقافة الشعبية هو التركيز على أي شخص عنده إيمان زائد ويعاني في نفس الوقت من الصرع، ثم يتم الربط خطأ بينهما، يتم الربط بين الصرع والإيمان الزائد، وبالتالي توهم البعض أن هناك علاقة بينهما، لكن في الواقع لا توجد أي علاقة، هذا ربط زائف. فكما أن هناك نسبة من التدين بين الناس الطبيعيين، كذلك توجد نفس النسبة بنفس القدر بين المصابين بالصرع. نصيحتي لأخي خالد الرشد: ابتعد عن الضيوف الملاحدة، خاصة في القضايا المتعلقة بالدين، لأنهم للأسف متحيزون غير محايدين على الإطلاق. ثم فوق ذلك هم لا يقدمون معلومة يمكن أن نثق بها، بل إن استضافة أمثال هؤلاء تشكك المستمع في طبيعة برنامجكم وأهدافه، وللمستمع الحق التام في هذا الشك، وللمستمع الحق التام في هذا الشك.
دعني الآن أخبرك وأخبر المستمع الكريم بخطأ قاتل ارتكبه هذا الملحد نتيجة إلحاده. هذا الملحد ربط بين النشاط العصبي المخي الدماغي والنشاط العقلي. يظن ككل الملاحدة أن المخ هو العقل، وأن النشاط المخي يؤثر في النشاط العقلي. هذه الأسطورة تبين اليوم أنها هراء، أسطورة إلحادية من مخلفات القرن الماضي. انتبهوا معي، المخ هو مجموعة من الأسلاك العصبية متجمعة، وكل ما يجري فيه هو تبادل أيونات صوديوم وبوتاسيوم على جدران الخلايا العصبية، تبادل أيونات لنقل النبضات لا أكثر. فالمخ جهاز تنفيذي لا جهاز تشريعي. المخ لا يشرع القيمة ولا يحدد المعنى ولا يصدر القرارات. المخ لا يحب ولا يكره. المسؤول عن كل ذلك هو العقل، هو الذات، هو أنت وليس للمخ إلا التنفيذ. فأنت مثلا عندما ترى شخصا لا تحبه فإن هرمون الكورتيزول يرتفع عندك، وليس أن الكورتيزول ارتفع فكرهت هذا الشخص. وفي المقابل لو رأيت من تحب فإن الإندورفين يرتفع عندك. فهنا الهرمون ليس مصدرا للسعادة، وإنما هو مؤشر للسعادة، وشتان بين هذا وذاك. إذن العقل يعطي القرار والمخ ينفذ، وبالتالي فأي نشاط عصبي زائد في مخك هذا لا علاقة له بالقرار العقلي. من أوائل علماء الطب الذين انتبهوا للفرق بين المخ والعقل كان عالم جراحات المخ ويلدر بنفيلد. ويلدر بنفيلد من أكبر علماء جراحات المخ في العالم، وفي بعض العمليات التي كان يجريها بدون تخدير كان يقوم بالضغط بإلكترود دقيق على أجزاء محددة من المخ وتنشيط أجزاء أخرى. مثلا يضغط على جزء معين من المخ فيتحرك ذراع المريض، وهنا يطلب بنفيلد من المريض أن يحرك ذراعه للناحية الأخرى، لكن المريض يحاول ولا يستطيع. وهنا تظهر المفارقة المدهشة. المريض يحاول أن يحرك ذراعه للناحية الثانية لكن لا يستطيع، لأن النشاط العصبي العضلي الدماغي المخي يجعل ذراع المريض في هذا الاتجاه، فالمريض لا يستطيع أن يحرك ذراعه للناحية الثانية. وهذه مفارقة عجيبة. تبين هذه المفارقة أن الوعي والعقل والإرادة والذات شيء، والنشاط العصبي المخي الدماغي العضلي شيء آخر تماما. المخ شيء والإنسان بعقله وبذاته وبالإرادة شيء آخر. هذا التعارض بين الإنسان وبين المخ من أكبر الأدلة على أن المخ ليس هو الوعي، المخ ليس هو الإرادة، المخ ليس هو العقل. فالإنسان بعقله وبوعيه وبإرادته كان يحاول أن يحرك يده للناحية الثانية. وبعد هذه النتائج المدهشة كتب ويلدر بنفيلد قائلا: لا توجد منطقة في القشرة الدماغية يمكن من خلال تحفيزها كهربيا إحداث إيمان أو قرارات لدى المريض. فعندما تأتي قناة RT بهذا الشاب ليخبرنا أن النشاط المخي له علاقة بالعملية العقلية، فصراحة هذا تهريج. كلام هذا الشاب وصمة عار، وصمة عار، وصمة عار. والآن أريد منكم أن تستمعوا إلى النتائج العلمية التي توصل لها روجر سبيري الحائز على نوبل في وظائف المخ، ونتائج أبحاثه المدهشة في العلاقة بين المخ والوعي، المخ والإرادة، المخ والعقل. وهل للنشاط المخي أي علاقة بالإيمان؟ نستمع لكلام روجر سبيري ثم نعود إليكم. The other thing he noted, which is a fascinating observation that remarkably has gone completely unquestioned in medical science, is he asked, why are there no intellectual seizures? We know about seizures. People can fall down, they shake all over, or you can have milder seizures where you just move a limb, or where your face twitches, or where you have an abnormal smell or have visual phenomena. But you never start doing calculus when you have a seizure.
and you never contemplate justice, and you never contemplate political science. And the question is, well, if large portions of the brain are devoted to higher intellectual functioning, why don't seizures occasionally make you take second derivatives instead of just jerk your arm? And they never, ever do. In 30 years of practice, I've never seen a seizure have any intellectual evocation. And Penfield asked, why are there no intellectual seizures? So his answer as to why he could not find agency by stimulating the brain and why he never observed an intellectual seizure was that the intellect and the will in human beings is not in the brain. It's not material. The brain mediates it, but doesn't give rise to it. The second line of research was that of Roger Sperry, who is a Nobel laureate, was a Nobel laureate working at Caltech. And Sperry studied split brain patients. You may have heard of these people. They're patients who've had surgery in which the hemispheres of their brain are surgically disconnected. We actually cut through a fiber bundle between the hemispheres so that the brain now really is two brains, essentially. There are connections deeper down, but they don't connect the hemispheres very effectively. And this is done to stop seizures. There are rare kinds of seizures that start in one hemisphere and spread to the other that if you can disconnect the hemispheres, the seizures are much milder and much easier to live with. So these operations have been done really since the 1930s, and they work very well. And Sperry took these patients and he studied them in detail because he wanted to ask what happens to someone's mind when you cut their brain in half. And the remarkable result of Sperry's work isn't what he won the Nobel Prize for. He won the Nobel Prize because he found a whole bunch of subtle perceptual changes, very, very interesting things. The remarkable thing was that he had to do Nobel Prize level research to find any difference at all. That is, I've known many of these patients. I've done the surgery. These are normal people. You meet them, I talk to them, their brains are cut in half, but they're still one person. They're completely unitary. They don't have two minds. They don't have two intellects or two wills. None of that. The only differences they have are subtle perceptual things. For example, the left hemisphere is usually the speech hemisphere. And if you have your brain cut in half, only something presented to your right visual field, which is the visual field that your left hemisphere sees, can you speak about. You can't speak about things in your left visual field that your right hemisphere sees because your right hemisphere doesn't have speech. Now, what people do is they'll look and they'll cheat, even unconsciously. So there are perceptual differences, and there are differences that won Sperry a Nobel Prize for figuring out, but they're very subtle. Your intellect, your will, your sense of self is still unitary, even though your brain is split in half. So what Sperry showed, in the same way that Penfield showed, that agency and intellect in human beings is immaterial, Sperry showed that the mind is metaphysically simple. It can't be cut. You can't split the mind. But you can split the brain, but not the mind. ليس هناك ما يسمى بنوبات الصرع الفكري. يوجد فقط نوبات صرع عضلات، عضلة يحصل لها تشنج، لكن أبدا لا يؤثر الصرع على الفكر أو العقل. والآن ننتقل لشبهة الربط الإلحادي المتخلف بين الصرع والنبوة. وأظن ما قلناه بشأن الصرع وأنه لا علاقة له بالإيمان أو العقل أو الإرادة يكفي في تفنيد هذه الشبهة. وقد تعرضت لهذه الشبهة في 4 حلقات هنا على قناتي، وفندت هذه الشبهة من جذورها. استمعوا مثلا لهذه الحلقة، ورابط هذه الحلقة في تاني رابط في وصف الفيديو. لكن النقطة الجوهرية التي أريد أن أتكلم عنها في هذا الموضوع أن النبوة ليست مجرد إيمان، ليست مجرد أن شخصا لديه إيمان زائد. النبوة في الأصل هي براهين قطعية يقدمها النبي الصادق على صحة رسالته، وأنت لك أن تتأكد من صحة هذه البراهين بعقلك. وحتى نعرف سخافة هذا الربط بين الصرع والنبوة، دعونا ننظر إلى حديث في أعلى درجات الصحة، حديث مجمع على صحته، وفيه أن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم رأوا جبريل بأم أعينهم. قالوا: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم،
إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا نرى عليه أثر السفر. هم الآن في بيئة صحراوية، لو أن رجلا سار 5 أمتار ترى عليه أثر الرمال، فكيف لم يعرفه الصحابة وكيف ليس عليه أثر السفر؟ هذا الرجل جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله: ما الإسلام، ما الإيمان، ما الإحسان؟ وسأله عن علامات الساعة، والنبي صلى الله عليه وسلم يجيب، والرجل يصدقه يقول: صدقت. وبعد أن ذهب الرجل النبي صلى الله عليه وسلم قال للصحابة: ردوه علي، أحضروا الرجل. فخرجوا خلفه فلم يجدوه، اختفى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: هذا جبريل جاء ليعلم الناس دينهم. فهل الصحابة جميعا عانوا من نوبة صرع في نفس الوقت؟ هذا كلام لا يقوله إلا مجنون. فأنت إما أن تسلم بصحة هذا الحديث وبالتالي تقطع بنبوة محمد صلى الله عليه وسلم، وإما أن تقول أن هذا الحديث غير صحيح. وهذا لا يقوله شخص يعرف معنى علم الحديث. فالحديث المجمع على صحته لو كذبناه لكذبنا كل العلوم وكل التاريخ بنفس المنطق العقلي. فالطريقة التي تنقل بها الأخبار الموثقة لو أتيت بأوثق الطرق، فإن طرق نقل الحديث الصحيح والمجمع على صحته أوثق منها ب1000 مرة. وأي إنسان ينكر المنهج العلمي الذي نقل به الحديث الصحيح، أي إنسان ينكر هذا المنهج العلمي فعليه أن ينكر كل العلوم المنقولة وينكر كل الأخبار. فالحديث الصحيح والمجمع على صحته لا مجال لتكذيبه، وهذا يعرفه كل من درس الحديث وعرف طريقة الرواة في نقل الأحاديث وفي تصحيح الأحاديث وفي اعتبار حديث ما أنه مجمع على صحته. والأحاديث المجمع على صحتها والتي تؤكد نبوة محمد صلى الله عليه وسلم لا حصر لها. وإلا فأخبروني كيف كان يجاب دعاء النبي صلى الله عليه وسلم في الحال وهو يدعو، وعندنا 150 حديثا النبي صلى الله عليه وسلم يدعو ربه ويجاب في الحال والناس ينظرون. مثال على ذلك الحديث الذي في البخاري ومسلم في أعلى درجات الصحة، أنه صلى الله عليه وسلم كان يخطب على منبره فدعا ربه بنزول المطر، فلم ينزل صلى الله عليه وسلم عن منبره إلا والمطر يتحادر على لحيته الشريفة. ثم كيف تبرر ما حصل في غزوة الأحزاب حين حاصر الكفار مدينة النبي صلى الله عليه وسلم، فأخبر صلى الله عليه وسلم بالنصر، وبعدها بلحظات تهب ريح عظيمة تدمر جيش الأحزاب ويهرب الكفار بلا عودة. ونزل في هذا قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. كيف تبرر إخبار النبي صلى الله عليه وسلم بمقتل كسرى في اليوم الذي قتل فيه؟ وهذا الأمر أدى إلى إسلام حاكم اليمن باذان، ومن ثم أسلم أهل اليمن. كيف تبرر إخبار النبي صلى الله عليه وسلم بأن عمر وعلي وعثمان وطلحة والزبير لن يموتوا على فرشهم كما يموت الناس، وإنما سوف يموتون شهداء؟ والحديث في صحيح مسلم. معجزات النبي صلى الله عليه وسلم تزيد على 1000 والعهد بها قريب، والذين نقلوا هذه المعجزات هم أصدق الناس. كيف تبرر كل هذا من وجهة نظر إلحادية؟ كيف تبرر إعجاز القرآن؟ كيف تبرر أخبار البشارات بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم باسمه وصفته في الكتب السابقة؟ وأنا عملت حلقة حديثا عن هذا الموضوع، استمع لها، رابط هذه الحلقة في ثالث رابط في وصف الفيديو. النبي صلى الله عليه وسلم ذكر باسمه وبصفته. ما علاقة كل هذا بالصرع؟ الحكم الكفري الإلحادي المتعجل حكم اختزالي قاصر. الإلحاد لا يجيد التعامل بجدية مع المعطيات والحقائق،
وفي الأخير تحدث هذا الملحد في الجزء الثالث من اللقاء، تحدث عن نظرية التطور وكيف أن الكائنات الحية تطورت من مواد غير عضوية. ولكن لماذا قوانين الكيمياء هذه سارت تحديدا في اتجاه أدت معه إلى نشوء الحياة؟ يكمن جوهر ذلك في أن مبادئ التطور الحيوي في شكل طفرات عشوائية واصطفاء طبيعي يمكن أن تنطبق على التطور الكيميائي، فجرى وفق القوانين ذاتها. جميع البيولوجيين يعرفون ويدركون أن جزيئات الحمض النووي الريبي يمكن أن تتكاثر، وهي تتكاثر بالترافق مع تغيرات، فعندها طفرات، وهي فضلا عن ذلك يمكن أن تكاثر نفسها بنفسها، ويمكنها تحفيز نفسها، أي تسريع عمليات ظهور نسخ عنها. شوفوا اللعبة اللي الملحد لعبها. الأستاذ خالد بيسأله كيف انتقلت الكيمياء إلى حياة، فالملحد قال له زي ما هناك تطور في الكائنات الحية هناك أيضا تطور في الجزيئات. صدقوني لو أي عالم كيمياء سمع لهذه الجملة قد يدخل في غيبوبة. وقال لك الدليل على هذا الكلام إن الحمض النووي الريبي اللي هو DNA والRNA بيتكاثر ذاتيا. صراحة هذه اللعبة التي لعبها هذا الملحد تجعلني أقطع أنه لا يعرف في البيولوجي ولا في الكيمياء. هناك جائزة مقدمة من المجتمع العلمي بقيمة 10 ملايين دولار، 10 مليون دولار، لمن يستطيع أن ينتج شريطا بسيطا من الحمض النووي الريبي يتكاثر ذاتيا. وأنا عملت حلقة كاملة عن هذه الجائزة، رابط هذه الحلقة في رابع رابط في وصف الفيديو. فإذا كانت الجامعات العملاقة والمؤسسات العلمية الضخمة لا تستطيع أن توجد ولو أبسط صورة من صور الحياة، ثم تزعم أنت أن الحياة نشأت من الجزيئات، نشأت من الكيمياء في بيئة الأرض العشوائية الأولى، فأنت عندك مشكلة. النقطة الثانية، الحمض النووي الريبي يتكاثر ذاتيا فقط داخل منظومة حياة، فالمعضلة ليست في أنه يتكاثر، المعضلة في الحياة. ثم المعضلة الثالثة، الحمض النووي الريبي هو شريط مشفر، شريط معلوماتي مشفر، تشفر في هذا الشريط معلومات حقيقية. كيف ظهرت المعلومة؟ كيف شفرت المعلومة؟ كل وظائف الجسد وكل تركيبات الأعضاء داخل الجسد مكتوبة بنظام تشفيري على الشريط الوراثي داخل كل خلية من خلاياك. هذه المعضلة كيف ظهرت المعلومة أنا اتكلمت عنها قبل كده. رابط هذه الحلقة في 5 رابط في وصف الفيديو. للأسف الفيديو طال وأنا أعتذر على هذه الإطالة، لكن ارجعوا ضروري للفيديوهات في وصف الفيديو لأن فيها تفاصيل الورطة الإلحادية. صدقوني الإلحاد مفهوم بائس، مفهوم بائس متعجل على قضية عميقة، قضية عقلية ممتلئة بالأدلة. وفي الأخير أتمنى من قناة RT انتقاء المحتوى والضيوف، وأن تقدم للمشاهد العربي العلم النافع وليس هذا الهراء الإلحادي. الأمة تحتاج ما ينفعها وليس ما يسمم عقلها وما يفسد آخرتها. أشكركم على حسن الاستماع، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وأتمنى نشر هذه الحلقة لعل الله ينفع بها. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك الحمد ابتهلت به لما أوليت من نعمي. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك